أهلا بيكم في حلقة جديدة من عبد العظيم حول العالم. النهاردة هنتكلم على دولة مهمة الحقيقة، دولة جميلة أو دولة هي الجمال كله. النهاردة هنتكلم عن النمسا. النمسا واحدة من دول أوروبا الرائعة، فيها كلام كتير، فيها كلام كبير. الحقيقة النمسا هي من الدول اللي موجودة في وسط أوروبا ومحاطة بأربع دول، هي ألمانيا وسويسرا وسلوفيكيا وإيطاليا. الحقيقة طبعا زي ما احنا عارفين ان النمسا هي من دول الاتحاد الأوروبي. ده معناه ان التأشيرة بتاعت النمسا هي تأشيرة شنجن، فمحتاج ان انت تجهز ورقك كويس جدا وتجهز كلامك كويس جدا وتطلع على السفارة على طول اللي موجودة في الجيزة وتبتدي إجراءات التأشيرة بناء على الأوراق المطلوبة اللي بتكون متاحة على موقع السفارة. وطبعا بيكون في حجز مسبق لميعاد التأشيرة، وبيكون متحدد فيها رسوم التأشيرة ومدة استخراجها. كل الكلام ده، كل المعلومات دي طبعا هتكون موجودة ومتاحة على الموقع الخاص بسفارة النمسا. الرحلة من القاهرة لفيينا أو للمطار اللي هتكون فيه الديستنيشن أو الوجهة داخل النمسا بتتراوح من 4 ساعات ل4 ساعات ونص. طبعا في رحلات مباشرة من القاهرة لفيينا، إنما في رحلات زي ما اتكلمنا إن في رحلات غير مباشرة تقدر من خلال أحد الخطوط الأوروبية بتنزل ترانزيت في عاصمتها وبعد كده بتكمل رحلتك للنمسا. سعر التذكرة بيتراوح من 350 ل 450 دولار أمريكي. طبعا بالنسبة لتحديد ميعاد السفر ده موضوع هتكون انت صاحب القرار فيه، وقرارك هيجي من طبيعة الأنشطة أو طبيعة الحاجات اللي انت حابب ان انت تعيشها في النمسا خلال وقت السفر. لو انت من هواة التزلج على الجليد ومن هواة الرياضات الشتوية فطبعا هتستمتع بالشتاء يعني مبهر ورائع الحقيقة في النمسا. وده بيكون من شهر نوفمبر وحتى شهر أبريل. الشتاء قارس في النمسا، فلازم تكون عامل حسابك على ده علشان تكون متعتك جميلة ومتكاملة في الوقت اللي انت هتقضيه هناك. لو انت من هواة الصيف ومن هواة الجو المعتدل فطبعا هيكون عندك من يعني من شهر أبريل أو شهر مايو وحتى شهر أكتوبر بتستمتع فيه بمناخ رائع، بتستمتع فيه بمناطق الشلالات، بتستمتع فيه يعني تحركات متنوعة بأنشطة مختلفة بالتلفريك بحاجات كتيرة جدا جوه النمسا. فتحديد ميعاد السفر طبعا ده هيكون مرتبط ب يعني توجهك انت ويعني يعني مواضيع استمتاعك بالمكان هناك. النمسا بلد جميلة الحقيقة، فلما نيجي نتكلم على الإقامة والأوتيلات فيها يعني خلينا نقول إن كل الاختيارات فيها هتكون ممتعة من أرخصها لأغلاها. ومش شرط إن الاختيار هيكون رخيص إن مش هيكون ممتع، لا ده هيكون ممتع، هيكون في يعني مواضيع كتيرة يعني فيها يعني خبرات جديدة وفيها ناس جديدة بتقابلها وفي يعني طبعا حاجات كتيرة وفي فرايتيز كتيرة في موضوع الأوتيلات زي ما قلنا، من الهوستلز اللي هي بيوت الشباب النظيفة جدا اللي فيها يعني جو مختلف وفيها خبرات مختلفة، مرورا بالاوتيلات اللي موجوده في اكتر من مكان سواء المناطق الجبليه او في وسط المدينه او سواء البيوت القديمه او يعني طبعا هتلاقي فيه تنوع كبير جدا في موضوع الاوتيلات. لو احنا بنتكلم على الهوستلز فاحنا بنتكلم بدايه من 15 يورو لليله. ولو بنتكلم على الاوتيلات فاحنا بنتكلم من افريج يعني من 50 ل 100 يورو في الليله. نتكلم عن الاكل دلوقتي. طبعا النمسا من يعني من البلاد اللي فيها تاريخ عريق، والتاريخ ده طبعا بينعكس على احد اهم مظاهر الحياه وهي الاكل. المطاعم في النمسا متنوعه جدا،
المطاعم في النمسا فيها يعني تأثر بالدول كمان حتى المحيطة بيها، فهتلاقي المطاعم الإيطالية موجودة، هتلاقي المطاعم الألمانية موجودة، هتلاقي المطاعم السويسرية موجودة، هتلاقي الأكل النمساوي الأصيل برضو موجود، هتلاقي المطاعم التركية من كل الاتجاهات الحقيقة موجودة فيها بكل مستوياتها، يعني بداية من أكل الشارع للمطاعم الفايف ستارز اللي فيها كل معاني الشياكة اللي موجودة في النمسا. فبالنسبة للأكل طبعا ده تجهز نفسك ان انت هتعيش تجربة جميلة وهتستمتع بالكافيهات وهتستمتع بالمطاعم وهتستمتع بأكل الشارع حتى اللي فيه تنوع كبير جدا وذكريات اعتقد انها هتلازمك وقت كبير جدا. بينا نتكلم على الاماكن في النمسا. النمسا ما ينفعش ان نقول ان فيها مكان مش مهم، كل الاماكن اللي في النمسا مهمة، كل الاماكن اللي في النمسا جميله، كل الاماكن اللي في النمسا سواء المكان الريفي او المكان اللي في المدينه او المكان التاريخي او المكان اللي فيه شلالات او المكان اللي فيه منتجعات سياحيه، كل النمسا جميله بلا استثناء، كل النمسا فيها كل مظاهر الجمال بلا استثناء. الخضره موجوده في كل حته، النظافه موجوده في كل حته، عناصر الاستمتاع موجوده في كل حته، الجبال موجوده بسحرها والانهار موجوده بسحرها، والمنتجعات السياحيه والرياضيه كل ده طبعا موجود هناك بشكل كبير جدا. وهنتكلم دلوقتي على يعني اشهر الاماكن اللي موجوده في النمسا اللي بنرشحها طبعا لاي حد بيقرر ان يكون النمسا وجهته في اجازته او في رحلته القادمه. فيينا، مين فينا ما سمعش اسمهان وهي بتغني ليالي الانس في فيينا؟ بس انت مش هتسمع الاغنيه، لا ده انت هتروح وهتعيش ليالي الانس بنفسك لايف في فيينا، وهتحس اسمهان كانت ليه بتغني الاغنيه دي وايه المعاني اللي ورا الكلام ده. فيينا واحده من اهم المدن في اوروبا واهم المدن في العالم، مدينه جميله جدا، مدينه ملهمه جدا، مدينه ملهمه للشعراء والادباء والعازفين، وفيها المتاحف، وفيها واحده من اهم حدائق الحيوان اللي موجوده في اوروبا، وفيها يعني المسارح، وفيها دور السينما، وفيها اماكن التسوق، وفيها فيها سحر يعني عجيب ما يتحسش غير وانت هناك. بتشوف طبعا كلام كتير جدا، بتشوف بتقدر ان انت تحضر حفلات بتسمع فيها لاهم الملحنين واهم العازفين واهم المغنيين على مستوى العالم، سواء بيغنوا تراث يعني اساطير الموسيقى او بيجددوا يعني الحاله الجميله اللي دايما محتفظه بيها المدينه ديت. ففيينا طبعا من اهم المدن، هي العاصمه وفيها يعني الكلام الكبير كله، الكلام الجميل كله، فطبعا هي الوجهه الاولى والرئيسيه والاهم في زيارتك للنمسا. زيلامسي، لو انت من هواة الاختلاف ومن هواة المغامره ومن هواة الحياة الغير تقليدية، لو انت حابب ان انت تعيش في كوخ او بيت بدائي على منطقة مطلة على جبال الألب، فعليك وعلى زيلامسي. مدينة جميلة جدا فيها جمال رائع، يعني بيتلاحم فيها السحاب بالجبل بالخضرة بالمرتفعات بالمنخفضات، طبعا بتعيش حالة جميلة جدا في المكان الرائع دوت. سالزبورغ واحدة من أهم المدن في النمسا، فيها عاش ومات موزارت، واحد من أهم يعني من أهم الموسيقيين على مستوى العالم وعلى مر التاريخ. فيها كان بيته، وفيها بيته ده اللي اتحول لمتحف بيزوروا الناس من كل حتة على مستوى العالم. مدينة جميلة ملهمة، فيها القصور التاريخية، فيها الكنائس القديمة، فيها الأمان والإحساس الرائع بسحر الوقت وسحر الموسيقى والرومانسية كمان. أنسبورغ، ودي بقى حلقة الوصل ما بين النمسا وإيطاليا وألمانيا. يا سلام بقى لو انت خدت الرحلة جواها بالتلفريك، بتشوف المناطق الجميلة من على المرتفعات وبتقدر تستمتع متعة يعني الحقيقة عظيمة جدا في المدينة الجميلة دي. مدينة بادن، ودي اللي عاش فيها بيتهوفن طبعا الرائع،
اللي يعني أمتع العالم كله بمقطوعاته الموسيقية، واللي كان فيها بيستمتع بجمالها، وكانت ملهمة بالنسبة له في تأليف المقطوعات الموسيقية العالمية اللي اشتهر بيها. وطبعا هي مدينة جميلة جدا، بتشتهر بهدوءها وبتشتهر بأماكن تنزه كتيرة فيها الحقيقة، فهي من المدن المهمة الجديرة بالزيارة. طبعا معظم السياح اللي بيسافروا النمسا بيهتموا اهتمام كبير بالمدن المشهورة، بالمدن الكبيرة، بس اوعى تنسى الريف النمسا. الريف النمسا فيه هو كمان جمال لا يقاوم، في بساطة لا تقاوم، فده ما يمنعش زياراتك وتخطيطك لزيارة النمسا وانت بتزور المدن الكبيرة ان انت حتى تزور المدن الريفية البسيطة، لان يعني عوامل الجمال الكتيرة اللي موجودة فيها الحقيقة هي كمان نوع آخر مختلف من المتعة. خلينا نتكلم دلوقتي على الاحتفالات في النمسا. النمسا من أهم الدول الأوروبية اللي بيحصل فيها احتفالات مميزة جدا، فيها أكتر من حوالي 200 احتفال سنوي. الاحتفالات دي طبعا احتفالات، كل احتفال بيكون ليه موضوع أو ليه مناسبة جوه البلد، وليه لبس مميز، وليه يعني بتبقى كرنفالات الحقيقة مختلفة جدا وجميلة جدا. فطبعا يعني دايما بنرشح ان انت الوقت اللي انت مقرر ان انت تسافر فيه ان انت تشوف الاحتفالات اللي هتكون يعني متزامنه مع الوقت ده، وان انت يعني ما تخسرش فرصه ان انت تحضرها وتستمتع بيها. طبعا النمسا كمان من الوجهات المهمه جدا للناس اللي بتبقى يعني بتخطط ان هي تعمل فرحها في مكان يعني خيالي، فهي النمسا تكاد تكون الوجهة الأولى في الموضوع ده تحديدا، على الرغم من ان طبعا الموضوع ده يعني من الحاجات المكلفة جدا ان انت يعني تعمل فرح في يعني قلعة قديمة او مكان بيت تاريخي قديم. على قد ما الموضوع ده مكلف، على قد ما الموضوع ده يعني ذكرى لن تنسى طبعا. يعني الشعب النمساوي من الشعوب المتحضرة جدا، شعب لطيف، شعب يعني بتستمتع بالتعامل معاه يعني المواقف اللي يعني هتجمعك في كل حاجة من الحاجات اللي هتقابلها. اعتقد ان انت هتلاقي شعب لطيف. طبعا الشعب ده تاريخيا ليه يعني اسامي كبيرة زي هتلر اللي هو من اصل نمساوي بالاساس، وموزارت وبيتهوفن وشخصيات تانية كتيرة الحقيقة اثروا في التاريخ الحديث، هم بالاصل من النمسا. فالنمسا من الشعوب الحقيقة اللطيفة والمهمة اللي موجودة في قلب أوروبا. طبعا لو انت بتخطط لرحلة من أسبوع ل10 أيام، فمهم ان انت تكون عارف ان الحد الأدنى للفلوس اللي انت محتاج تاخدها معاك ما اظنش ان هي هتقل من 500 ل 700 يورو في خلال الوقت ده، الا برضو بتأكد لو انت ليك خطط معينة في الشراء او في الشوبينج. فطبعا ده موضوع يعني بيرجع لك انت وبيرجع البادجت بتاعتك، انما انت تبقى عارف ان انت المفروض ما تقلش عن الحد دوت. يعني طبعا اللغة الرئيسية في النمسا هي اللغة الألمانية، واللغة الثانية هي اللغة الإنجليزية، وطبعا هيكون سهل ان انت تتعامل باللغة الإنجليزية. انما خلينا نقول ان الألماني او اللغة الألمانية فيها شيء من الاختلاف عن الألماني اللي موجود في ألمانيا، زي ما فيها شيء من الاختلاف عن الألماني اللي موجود على حدود إيطاليا مثلا أو المناطق اللي حوالين ألمانيا، في شيء من الاختلاف في الجزئية دي. فإنما في الآخر هي نفس قواعد اللغة الألمانية، نفس منطوق اللغة الألمانية. طبعا مهم ان انت يعني تحاول تجتهد في ان انت تعرف بعض الكلمات الألماني اللي بتخص الأكل أو بتخص معرفة الأسئلة الرئيسية، يعني تبقى شيء متعود عليه. إنما لو فشلت في ده فطبعا هو الشعب بيتكلم اللغة الإنجليزية موجودة هناك. طبعا النمسا من الدول اللي فيها نسبة أمان عالية بحكم حاجات كتيرة جدا، بحكم انها بلد هادية، بحكم ان بلد ما فيهاش يعني اضطرابات، ما فيهاش مشاكل، الشعب متحضر جدا. انما كل ده ما يمنعش برضو ان انت تكون عامل حسابك في يعني تأمين تحركاتك بشكل كويس، تأمين متعلقاتك برضو بشكل كويس. كل ده من الحاجات المهمة جدا.
طبعا خلينا نقول لو انت بتخطط ان انت هتحضر حفلات هناك او هتحضر بعض الايفنتات اللي موجوده هناك، ان انت لازم يكون في حجز مسبق حتى من قبل سفرك للاماكن دي، لان غالبا كل الحاجات الحفلات او الفعاليات اللي بتكون موجوده في دوله زي النمسا بتكون محجوزه مسبقا. فده معناه ان انت لازم تكون مخطط للموضوع ده وحاجز بشكل مسبق، علشان اولا تتجنب صعوبة في الحجز هناك، ثانيا ان انت يعني ما يكونش فيه اي مشكلة ان انت خططت الحاجة وما قدرتش ان انت تحضرها. خلينا نقول ان النمسا زي ما قلنا انها واحدة من دول الاتحاد الاوروبي، فده معناه ان هي العملة اللي فيها هي اليورو. طبعا زي ما احنا عارفين ان اليورو بيقارب حاجز ال20 جنيه مصري، فطبعا في التحويلات او في يعني تحضير المبالغ الماليه تبقى انت عارف السعر التقريبي لليورو كام. خلينا نقول ان وسائل الانتقال كلها متاحه في النمسا طبعا، انما علشان تتجنب التكاليف العاليه لوسائل الانتقال بقى الخاصه زي تأجير العربيات او تأجير التاكسي او الكلام ده، طبعا انت بتلجأ لوسائل الانتقال العامه زي الاتوبيسات، زي المترو، الانفاق، زي حتى تأجير العجل هناك وتستمتع برضو بالتجربه الجميله دي. وطبعا ممكن ان انت تحجز يعني او تأجر العجل من مكان وتسيبه في مكان تاني، كل الكلام ده طبعا متوافر ومتعارف عليه جدا في النمسا، وده اوفر كمان ليك في التكاليف بالنسبه للانتقالات هناك، وفي نفس الوقت فرصه ان انت تستمتع ب يعني مشاهده المدينه، مشاهده البيوت. طبعا كل الحاجات دي تجارب جميله وممتعه في النمسا الحقيقه. المطارات في النمسا هم تقريبا حوالي 10 مطارات، منهم 6 مطارات دوليه يعني بينزل فيهم رحلات دولية. أهم هذه المطارات هو طبعا مطار فيينا ومطار سالزبورغ. نقطة مهمة عاوزين نتكلم عليها، إن أنت لو بتخطط إن أنت تشتري شريحة تليفون نمساوية، فده طبعا موجود لأكتر من شركة محمول هناك، ومن خلال المكاتب المنتشرة في كل حتة طبعا هناك تقدر تشتري الخطوط ديت بالباسبور بتاعك، وده هيكون أوفر ليك في الاتصالات الداخلية جوه البلد، علشان طبعا تكاليف الرومينج بتكون غالية، فده هيكون حل لطيف بالنسبة لك. خلينا نقول ان معدل الصرف اليومي اعتقد ان هو يتراوح من 50 ل 100 يورو، طبعا بعيدا عن تكاليف الاقامه والسفر وكده. فده ده الاستخدام العادي اللي هو ممكن يكون فيه اكل، شرب، تنقلات، حاجات بالشكل ده بعيدا عن المشتريات، فطبعا لازم تكون عامل حسابك على الحد الادنى دوت. النقطه الثانيه والاخيره الحقيقه ان طبعا الجو في النمسا من الحاجات اللي انت لازم تكون عامل حسابك كويس جدا، وده هيترتب عليه شنطه هدومك هتحضرها ازاي، وهتحضرها بايه بيناسب الاكتيفيتيز بتاعتك اللي انت هتعملها، وبيناسب المناخ اللي انت هتكون فيه خلال الفتره ديت. فطبعا كل حاجه من الحاجات دي لازم تكون مترتبه كويس جدا. وطبعا في النهايه بنقول ان النمسا حلم وحلم جميل، ولو جالك حظ وان انت زرت النمسا اعتقد ان انت هتكون واحد من المحظوظين. واتمنى تكون الحلقه عجبتكم، والى اللقاء في حلقه جديده من عبد العظيم حول العالم.